موزايك اف ام، تبع الموجة. تريس في لاتينو امريكا، جروب من بورتوريكو معروف برشا. ثلاثة اخوات يخدموا في راب ديفيرون، اون جراند برودكسيون. خدموا معناها مع اقوى ليزارتيست في العالم، خدموا مع ريد هوت تشيلي بيبرز، خدموا مع شاكيرا. سي ان جروب ميتيك. وقبل كنا نسمعوا في فنانة مصرية اسمها جوهري، فنانة مازال كي طلعت صحت مع يونيفرسال العرب، المساروة والسعوديين والعرب اون جينيرال قاعدين يخدموا في برودكسيون مزيانة برشا. واحنا هكا كل مرة نحاولوا نعديو لكم موسيقى اخرى ديفيرونت تنظفوا بها وذنكم شوية. على ذكر تنظيف الوذنين معنا صديقي اليوم حليم اليوسفي من جولترا سان سيستم، الجروب ميتيك. البارح برك كنا نحكيو عليه خاطر جي ان جون تالون هوني البارح لعب موسيقى. قلت له هك حليم قال شكون الساعة طفل مزيان اسمه ديفايم، فهمت؟ ديفايم ما قلت له حليم الانسبيراسيون تاع حليم. نتصور نجم يكون هو قبلي. لا صغرون، طفل صغرون. وقال لي بالعكس انا نفرح برشا كونه معنا شابوني بقولت سان سيستم. تفرح حليم كونه برشا جروبات. انا ما كنتش نتخيل هكا الحكايه. ما ثم حتى في الاكسون معناها ثم شكون ناس ثم حتى في الاكسون تاع الكلام ثم شكون في الغناء الاكسون مغربان نسميه، له جزيري له تونسي له، لكن تعدى عند الناس كل فوالا. اما لكن يمكن لي توا نحن خاطر في راديو ماينستريم برشا ما يعرفوش اللي انت من اول لي زارتيست ومعناها لي جروب اللي بديت بالشانسون اللي تتفهم في المغرب الكل. يعني انت وقتاش حليم جولترا 2005 جولترا 2006 اوفيسيالمون بدينا. اما نذكر 2005 في حمام الغزاز عملنا الاديسيون الاولى نتاع حمام الغزاز. وقبل جولترا خدمت مع كلاندستين مع صاحبنا احمد النوري يذكر بالخير، وفما النوري وامين النوري طه النوري وسليم عبيدة وقتها، وهما بيدهم التشكيلة. من بعد تفرزنا وخرجت جولترا اون 2006. جولترا اون 2006 خرجت اول البوم سجلتوه اون 2007. 2007 مش البوم، 4 مرسوات هما، ما عادش كي شغل او بي. شنو تتروت لنين خرج؟ قولوا لي عيش تشوف، احكي لي علاش، ودادا عيشه كلهم فيهم العاوش. كي نقولوا احسن تيتر انت تشيخ عليه تعملي كيف الاربعه ذوما؟ شنو الاربعه ذوما؟ هما كل نحبهم، اما فيو الكاليتي اللي تسجلت فما احكي لي علاش اللي على برشا عباد ما مش مركزين معاه. ما هو اكثر واحد احكي لي علاش برشا بيبل غانا ميرسي، علاش برشا عباد تموت على الكرسي. برشا عباد ما ركزوش معاه. انا ذولي احسن تيتر في الاربعه. اي حطينا فيه في الارونجمون في الواحد، تعبنا فيه اكثر واحد، ومعناها حطينا زعما في بالنا اون ميزي على المرسو هذاك اللي هو فينالمون كابوت اكثر واحد. معناها ديما راهو اللي يعمل موسيقى يتبنن تيتر اللي ما صحيت، وتتخيل اللي هذاك هو اللي باش يضرب وتوب معناها، ومن بعد في الاخر ديما تغدرك الحكايه. حليم علاش اول مره في الراديو؟ لا اول مره في موزايك ولا لا مرة عملت انترفونسيون بالتليفون على حكايه مقدد السيري. على حكايه يذكروا بالخير حتى هو يذكروا بالخير. مش لا مش نذكروا بالشر نون بلو. لا مش غادي. اما فوالا علاش بالحق علاش ما نعرفش. انا ما جامي انفيتي. اسكو ترى لي الاسباس ما سميش معناها نتاع الناس عملت راديو اجد من موزايك، وعملت شمس، عملت مسك، عملت ايش تحب انت معناها الراديو بريسك كل ابار الوطنيه والارتسيه. يعني المشكله في الاكثريه في الكونتوني نتاع لي زيميسيون الموجوده في الميديا جينيرالمون. كيما نحن نحكيو مين ستريم. انا ما نعملش في برشا بوز، مانيش قاعدك اللي معناها الموسيقى نتاعي ماهيش تضربة كيما الموسيقى نتاع اللي خرجت كل تو. معناها مانيش نعمل في دي مليون دو فيو على يوتيوب. لطف عليك مليون دو فيو برجوليه خاطر لا ما تو نعملوا له كوتوتيون عملوها معناها ولات كاينه ريفيرونس صحيت. قداش عامل على يوتيوب
انا ديما نقول لهم بينك فلويد عاملين مليون فيو زوز هاي في غنايات معينين على يوتيوب تيو تيو هذه عم يتمليون تيو تيو ساو ساو زيو ساو بالحق اسمه تيو تيو ثم ارتيست اسمه تيو تيو قلب الدنيا انا تسعير بالرسمي معناها تيو تيو داو داو الاغنيه داو داو اشرف اسمه الاغنيه زيو ساو ساو هو اسمه تيو تيو والاغنيه اسمها داو داو معناها صح يعمل في برشا فيو بيتر ولات ريفيرونس حكايه هذايا الريت معناها بارابور فيو الريت بارابور كيما كانت قبل زاد الريت بارابور الرانك معناها بارابور للبيوع زاد البيوع شكون يبيع ديسك فيزيك السي دي الموسيقى فيزيك معناها بالحق تشري البوم بالجاكيت وبكل شيء معناها والارت وورك نتاعو مخدوم وعباد واقف عليه وتاخذوا معناها التوا مازال ياخذوا فيه على شنو 15 يورو 10 يورو معناها انت وفناك وجو تعمل عليه كيف سي دي صحيح سي دي معناها حاجه كوليكتور تقعد عندك اما التوا قبل كان نذكر كاسيت اوريجينال كاسيت بالكتاب اللي عنده كاسيت اوريجينال وقتها اللي عنده كاسيت اوريجينال توا يوتيوب خويا توا الحسابات الكل على يوتيوب تتصفى معناها توا اللي يحب يفلم عليك يمشي ما عندهم انا في بالي بفازر ثم الجوريتم نتاع فما عباد يشريو بالطبيعه يبونشيو لي فيو خاطر فهمت هو الكليك يتحسب فيو من بعد انت كي تشوف كيفاش لي ستاتيستيك نتاع الفيديو نتاعك يعطيك قداش تفرج حتىكش البلوس دو 50 سكوند وشكون كمل الكليب الكل وشنو فهمت ثم اللي تجيك 20 سكوند اما ريت على 5 ملايين تلقى بالرسمي معناها بالرسمي فما 100,000 سمعوا بالحق وركزوا معاه تيتر على المينيتاج كل بيان سور داير ثم في مثلا هذه الحكايه موجوده مش كان في يوتيوب بار اكزومبل في انستغرام تشري لي فولوور معناها تدخل على اي سيت عندك كارتة تدخل فولوور تشري 100,000 فولوور 50,000 فولوور بيزنس توا بيزنس حتى اللي جيم في الانستغرام واحد يشتري فيسبوك وكل تدخل انت للمعروفين هذوما اللي يبيعوا في هذوما جدد السوشيال ميديا البنات اللي يبيعوا في الارقام اللي جايين من الفلبين ومن خاطر ثم دي ابليكاسيون خاطر ثم دي ابليكاسيون انت تقعد تكليكي وتربح بها فلوس معناها فهمت وتجيب لي فيو سي با اون ريفيرونس معناها هذيك هي انا عندي انا كي نلقى انا السين هي اقوى ريفيرونس انا كي نطلع سور سين نشوف انا غنيت قدام 3 من الناس وغنيت قدام 4000 وغنيت قدام 2000 وغنيت قدام 500 وغنيت غادي نعرف روحي وين معناها نفهم روحي انا في الرانك قال لي اخر كيفاش مش يوتيوب معناها اعطيني خويا اعمل دي لايف وري هذيك هو اللايف هو اللايف هو الامتحان معناها صحيح هذاك التيست باسي معناها التيست نسمعوا حليم شويه موزيكا نزيدوا نحكيو شويه قليل ما تسمعش موزيك ما نسمعوش موزيك احكي اجا نحكيو على الانسبيراسيون حليم شكون من التوانسه اختارنا من برا اللي انسبيريك باش تلعب موزيكا شكون من الجروبات ولا من ما كانوش فما ما كانوش شيء شكون من العباد اللي انا نحترم برشا لطفي بوشناق مثلا انا لي زارتيست التوانسه باش نعطيك معناها في الكتيبه معناها كي جيت بديت تكتب التونسي لشكون غزرت الوقت دون لو تون وقتها لا خزرت برا من تونس باش نحاول نكتب بالعربي خاطر من الاول بديت نعمل في كافرز حتى انا نعمل دي ريبريز بالانجلي وبالفرنسي ولا نحاول نغني هكاك من بعد باش نغني بالتونسي اقرب لي المغرب معناها دونك فما قناوه ديفوزيون فما الكولتور قناوه الكل ساعه حميد القسري والجماعه الكل وفما هذوكم زبده والجماعه نتاع اللي كاين فرنسا لي بور اللي خدموا الموسيقى هذيك اما سينون في تونس الانفلونس ميوزيكال اكثر معناها مش نيفو كتيبه مش ليريكس مش كتيبه صحيح معناها في الموسيقى اكثر تبع سمعت معناها وحبيت غنيات وفما نشاز وفما نشاز زي ما كان هذوكم اللي سبقونا في كلاندستينا الاولانيين زاد اللي عربي حربي عنده غنيات كلاندستينا نسميه الكل بدينا فرد جراج وخرجنا كل من فرد جراج معناها تسمى جراج باند الكل الحكايه
ومن بعد خرجت كلاندستينا الاولى على خاطر سي ركحوا عملوا ستركتور احمد النوري وقتها وقيس وجماعه عملوا ستركتور نتاع جروب واضحه. داير ان سيرتان مومون حليم نتذكر في العوام هذوكم ولا قلت ساوند سيستم يمكن من الجروبات اللي يقولوا كانوا الوريث نتاع جنيوا ديفيزيون، معناها الكونتينيتي تونسيه نتاع جنيوا ديفيزيون، معناها كانوا يقولوا ما احنا انا جو سوي بوكو انسبيري من جنيوا ديفيزيون واترونيت، معناها انا انفلونس على الاخر معناها جنيوا ديفيزيون خاطر هما اللي خلطوا معناها الكولتور لوكال نتاعهم اللي هي الشعبي الجزيري والقناوه والسطنبالي والجو ذاك بدايريت معناها من الجمايك من لانجلتير من الحكايه هذيك فهمت. يزون ريفولوشيوني هما اللي خلقوا الفيوجن يعني انا نكرهها الكلمه فيوجن. اي هما خلقوا الخلطه هذيك ولا الريسيت هذيك. اي خاطر الفيوجن تخلط حاجتين من الفوق، الخلطه تحطهم كل كوكوت وتخرج حاجه هوموجين على الاخر. على ذكر حمام الغزاز عنا صاحبنا انا وياكم كوما الله يرحمه توا توفى دانين وعدنان المدب. عدنان المدب هو اخونا واللي توفى بريسكومون تري جون وخلينا تري جون شوينا من ابان الاغنيات اللي خدمتهم انت في الوقت هذاك. يمكن انا قاعد نخدم فيها ديجا خاطر وعدته انا خلينا نحكي لك الحكايه هذه خاطر عدنان وقتها جاء روح من الحبس خاطر توقف على كابتن ورقه باش نحكي ولا نحكي معناها وقت كابتن ورقه ما عنده شيء ما عنده حتى شيء عنده كابتن ورقه شد حبس كي روح لقاني انا قال لي اسمع حليم راني نمن بيك برشا ونحبك برشا انا نحبه ياسر كان عايش في دارهم معناها طفل بنين ياسر الله يرحمه. حكى لي الحكايه قال لي حليم راني نحب نتهنى عليك ما فهمتش علاش يحكي لي في الحكايه هذه. قلت له عندي سي بون راني خديت ماتريالك وحدي قاعد نعمل في هوم ستوديو تشوف نخرج يودي موسيقى ونسمعك وجاوب به. قبل ما نخرج اول برودكسيون معناها اول برودوي معناها باش نخرج وتوفى هو يرحمه. دونك اول برودوي قاعد نخدم فيه وقتها الغناء اسمها وين تقول مكتوبه عليه هو معناها شويه الحكايه اخي خرجتها اون اوماج معناها نروح وكا نسمعوا وين حليم اليوس في اوماج عدنان المدب. بعد هنا راجعين ما تستحقش برشا كلام تيتر بنين ياسر ويمكن معناها من اكثر لي تيتر لي توشون اللي خدمتهم انت. داير كنا نحكيو توا في معناها في الاوف اللي حليم تيتر يحب فيولونيت يحب اوركسترال يجي وداير انت كنا نحكيو فيه يلزمنا نخدموه يلزمنا نخدموه انا ما عدنان يلزموا ان فيرسيون مزيانه. نجيو نرجع لقولترا حليم. قلت لك قبيله في ديسكسيون قولترا ساوند سيستم كانت نجم تكون ليريتي معناها نتاع شنو اللي علاش كنتوا ماشيين في ثنيه معناها هكا طالع كريشندو ومن بعد دانكو الريتم تاعها اسكو تونس هذيك هي مقبره المواهب لو مونك دو ريكونيسونس والانغراتيتود نتاع برشا عباد معانا مش البوبليك لي زورغانيزاتور نتاع لي زيفينمون والواحد معناها يطيحوك معناها يحبوا يطيحوا معناها يقلوا من شانك كما يحبوا هما ومن بعد خاطر نحن في عهد نتاع ميديوكريتي معناها نتاع لابروتيسمون نتاع العباد نحبوا نبهموا العباد ما نحبوهمش يحبوا حاجه باهي. دونك لي زورغانيز معناها انا كي نمشي نلعب في فيستيفال تقول شلاكه جاي مزاودي انا فهمت مهرجان انا هاو ناقص فلوس هاو استنى المندوبيه هاو فهمت ومعايا عباد انا اللي معرس واللي يحب يمشي لفرنسا واللي عنده صغير واللي فهمت بعد نكون نلقاو رواحنا ما عادش انا نحب ما نجمش نلوم عليهم هما اللي هما يلزابوندون معناها الحكايه هذيك خاطر برجوليه ثنيه طويله ما زالت في تونس فهمت مازالت ثنيه طويله يعني في البرودكسيون تحب برشا باش تولي توصل لك النيفو برو معناها اللي انت تمشي تخدم يحترموك وتحترم خاطر ديما يوصلوا حتى زاد باش تكون ثم برودكسيون اللي هي حتى التو ما ماهيش مكدري الحكايه ما فماش برودكسيون ولي برودكتور يلوجوا على
الخوخ بوطبقاية معناها فهمت. سهل باش تقرم شوية سهل ياكلك وامية ويخرج منك شي حبة هو. دونك لا ما كي يبدا معناها حاجة دو كاركتير، عندها كاركتير وعندها فهمت شخصية بيرسوناليتي يخافوا منها. والمعاملات كما قلت لك يعني انا التو معناها التو 2017 معناها مشينا نلعبوا مع حيدر حمدي في فيستيفال ميغرين. يسخايبونا كأطفال الرقص ولا شنو فهمت، فرقة الرقص كاللغة ذيك معناها يل تو برون با او سيريو هناك ما ياخذكش معناها بالجد وما فهمت يزيد يخزرك نتاع تي شنو انت شادد الجيتار وتعمل فهمت. حتى هو مستدعيكش تغني معناها في مهرجان ويخزر لك هكاك. مازلنا في العقلية هذيك ديماجين معناها معايا رجال كبار انا معناها ودي ميوزيسيان زاد اي صحيح وناس قارين زاد وناس قرات وناس قرات بطلت تخدمها وبطلت كذا باش تخدم معناها موزيكا ومن بعد تجي فهمتني تتعامل معاك هكا اسكو ترى توا الناس اللي تعرفهم انت في المليون نتاعك انت السيركل دامي نتاعك اكثريتهم هجوا هذيك وما قعدنا حد بريسك ما عادش عندنا باتوريت بتاع ريغي في تونس، عندنا ازمه نتاع باتوريت ريغي. مشكلة باتوريت امين نوري طارق نوري طارق معروفي طه النوري ثلاثه مشاو والاخرين معناها لي باتور كلهم مين ستريم ولا جيتاريست لي باسيست ما عادش عندنا ديرنييرمون تو نحكي مع عندنا تو دي باسيست اما سي با دي باسيست مثلا بالنسبه لي انا العمده نتاع الموسيقى اللي نعمل فيها الروتس وريغي وجو هكاك كيما نلقاش عابد فاهم وما يعرف معناه ويعرف يلزموا عارف شنو هي الكولتور هذيك اللي نحاولوا نخرجوا منها حاجه تونسيه. لكن حليم توا على ذكر هذا توا لي جون ميوزيسيان يسوفريو باش يعيشوا الاكثريتهم هجوا من البلاد وخليوها اش قعد له باش يخدم في اللي كلوب في البيران باش يغني ديسباسيتو ما عنده حتى حل باش يغني ديسباسيتو الباسيست هو روحه بيدو باش يقتلوه عرق بعد عرق. انا معناها هكا نجي في دي بروجي نسجل في تيتر ولا واحد الجيتاريست يبدا فرحان تقول خاطر خرج من الكونتكست. لكن هذه هي المشكله اللي كونه هذاك هي الحل الوحيد باش يعيشوا خاطر نون با الشوا ماهيش مكادريه ما فماش وزاره الثقافه اللي قلت لك يستعرفوا بحاجات ما يستعرفوش بدوت ميوزيسيان يعني كاتيجوري فئه معينه نتاع موسيقيين ما يستعرفوش بها اللي هما لي زوتوديداكت واللي خارجين من الشارع جونيس معناها سورتو لي معناها كانوا ثم زوز دول ثم تونس نتاع هذوكم نتاع الرسميات داير ثم تاكسي مره قالها لي شخت عليه تعرف عيطت لهم الناس الاخرى جنون معناها يعيشوا معانا هذوك ثم تونس تاع الناس الاخرى معناها هذوكم اللي مروهم مهرجان اللفت وما فهمتني ودعم 100 مليون و80 مليون و70 مليون و100 انا سمعت ثم تسمع كان مليون خويا انا مليون نسمع بيه مره في العام معناها يرحموك معناها بعد يحبوني نمشي نخلص تاكس انا وضرايب كيفاه معناها دعم تعطيوه للفلان وفلتان معروفين بالاسم معناها شكون ياخذ في الدعم ونفسهم ثم انا عندي دي شيفر ثم ناس خذت 240 مليون ثم ناس خذت 220 مليون يعني ثم سؤال حليم ديما نسالوا لي زانفيتي هوني الكل كان عطاوك 100 مليون اش تعمل بهم؟ نعمل البوم بالحق مسجل بكاليتي باهيه وتسجل معناها مع انجي سون نجيبوه من برا في استوديو محترم ونهز الميكسي ونماسترو لبرا. على الاقل في حياتي نحب نعمل البوم هكاك بالجاكيت وبالفازات الكل ونعمل منه 100 كوبي يزي معناها كان نخلط نعمل 100 كوبي يتباعوا عند عباد يا خويا يحبوا الموسيقى بالحق يزي يتباعوا والباقي انت تعرف شنو نعمل الباقي شنو نحكي لك الباقي نتصور عاد سامي باكوش الباقي خلينا معناها هذا انت قعدت في تونس انت من اكثر الناس اوبتيميست انت كي قلت لي انا نعمل بها البوم انا تعرف اكثريتهم مش يقول لي نعم بها البوم ومن بعد الباقي نهج بهم من تونس شي انا برجوليه باش تدور وكرك تونس معناها وين باش تمشي معناها باش تمشي تحس روحك في بلادك انت في بلاد اخرى لا جامش لهنا تحس روحك في بلادك بالدمار الكل وما تحب تونس لا غالب مالوريزمون
على ذكر الحدود ووكرك شنو نسمعوا 100 في بوردرز من بعد نرجعوا خروط. ايوه عايش ما ثماش كلمة تعبر على اللي حكينا فيه قبل. واحد قد خروط خاطر هذيك هو الخروط والعبد اللي يجيبوا النهار ويحن عليه الدنيا بيه يهزوا الليل والعبد اللي ضايع يخسروا على مخه باش نجم تقاوم. صحيح كل حكاية ستابيليتي بسيكولوجيك يوليو عندنا قنابل مؤقتة معناها. هما عندنا قنابل مؤقتة. هما داير على ذكر القنابل المؤقتة وذكر ثم والله عملتها بالعاني. والله انا صدقت خايب شقوفات تحت ولاد ما عندناش شقوفات. لا نحب نقول الناس يسمعوا فينا لا ثم لاكيسين لا شقوفات اعطيهم في سبيسيال اخر ولا سوا اعطيهم في سبيسيال واحد خلي العباد يصدقوا. حط فلوس حط حاجه خويا حط هما ديجا نحن عاملين بالموسيقى ديجا عارفين في حاجه يزي فوالا. وقتاش سجل تيتر ذا حليم؟ 2014 خروط. 2014 اللي تسجل مع اللي تشالو. لا اللي تشالو هذيك فيرسيون لايف هذيك تسجل من كيف. ملاني اللي تسجل تيتر تسجل خروط وتسجل جندي وتسجل جاز في الزنقة. هذوما الثلاثة. واللي تشالو علاش ما تسجلش؟ خاطر تسجل لايف قاعد لايف محلية فما اصوات نتاع عباد من الاول عجبوني والكاليتي اسي بون دونك خليناها ما حبيتش. وتو قاعدين معناها الاولاد تاع قلت قاعدين تتقابلوا قاعدين ولا كل واحد مشى؟ لا نشوف بون ابار طارق معروف اللي ولا يلعب مع لاباس مع نجيم بويزو في فرنسا خاطر ونجيم في فرنسا ما يتورني معاه اشتر في فرنسا اشتر في كولومبيا دونك ما عادش في كندا. ما عادش في كندا سينون نقابل في وسام نقابل في باكو نقابل في قيس نقابل فيهم الولاد مراد زاد شيء. ما ثماش بروجي باش تعاودوا ترجعوا مش رجوع ما كان فما بروجي راهو ديما في الجديد. انا قلت راه هذاك علاش انا حبيت نفهم قبل وعاود نفهمها سيتا ان بروجي حلمه تاع ساوند سيستم معناها نلموا برشا ميوزيسيانات من لي زوريزون الكل ونعملوا حاجه. بعد هذيك ايام ساعات الحلم ما تقف يلزم معناها جاء وقت كان الحلم ما تقفش 10 سنين بريسك دونك كان الحلم ما تقفش في تونس وين تحب نحن تبارك الله معناها عندنا قال مصطفى مسلم يعني قال مصطفى الرابور صاحبنا نسلموا عليه قال أقوى جملة بالنسبة لنا في العوام الأخرى تونس مقبرة المواهب. أي لا أنا برجولية نحب تونس أما راهي برجولية مقبرة المواهب عندها الموهبة هذه تقتل المواهب معناها. كان عندك موهبة يزمك يا تهرب تمشي تعمل كارت كومبيتونس قالها وافق أو غادر البلاد. نحن مازلنا ماناش مغادرين البلاد باش نقعدوا انا وياك راس دالي في تونس شادين لهم جول ماناش مسايبين حكي وحريري بوكيرس نسمع اسمع تعرف نفرح بيك في موسيقى قلت لي مع السلامة باتريت مع السلامة باتريت ريجي مع السلامة باسيستي خويا خلينا نسمعوا الفا بلوندي والسالار جيروزاليم دراب في روم. هذا شنو يعطي الروم هكا ما قلت بعد نص الليل صحيح بعد العشاء افعل ما تشاء الخروط والكل يخرجوا سيدي راه بريت العرب كي يبداو مش عرب ويعملوا موسيقى عربيه ديما تظهر ديما بالمايونيز ديما صحيح عندهم التوش نتاعهم عندهم التوش بالعظم ما يعملوا ما تعرف يعملوا كسكس مرقيز في فرنسا وابيض اون بلوس ابيض ومغلي ماهوش مغلي صحيح مش مفور نفس الحكايه نفس الحكايه الموسيقى. حليم جبت جيتارتك يس انا تعرف نحبك تغني انت عملت علي انا بارودي اي فهمتني عملت لا غير من نضحوا ساعه خلينا نغنيها. انت عملت غنيت تبول كذا عليه فهمتني وبرشا ناس يسخيبوها كعركه خلي يسخيبوها كلاش خلي الناس خلي تسمع خلي
تو نحكيو عليهم بعد. خلينا نسمعوها الساعة تو ومن بعد بشوية في عقلك متشمت فيا. نحب نغني عليك صاحبي. فري ستايل. يلا صديقي. تحب العط تحب تعيش لباس تحب تقول انا من دون الناس تحب اللي كيفك يحكموا في الدنيا راكم تالفين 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 وكنت وقت اللي عباد قاعدة تموت وقت اللي رصاصي عيط انت كنت مرفوض كنت تبكي وتقول يا وفات الفوتي رانا هالكين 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 يكذب عليك اللي قالك راك ربال يكذب عليك اللي قالك شعرك اهبال يكذب عليك اللي قالك رملي كيفك فالبعينين تالفين قالقين اما اشكو كان يقول يجي نهار تتبدل الاحوال وتولوا تغنوا جار نهار اما اشكو كان يقول يجي نهار وقولوا باينين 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 اما اشكو كان يقول يجي نهار تتبدل الاحوال وقولوا تغنوا جار نهار اما اشكو كان يقول يجي نهار وقولوا باينين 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 اما توافق نافق يا وعيش جبان ونضحك حلا معك في بلاد حقوق الحيوان تعمل مزية تدفن نعملك عرق باشا نقمي قرد وتبن وما نفهم فنك معفن يا 99% بندير مفلوقة موسيقى ولا تسوق اللي ما يشري يتفرج واللي دلل بالمسروق يسوق زوايلك يا ولا كليك كليك انتير عليك تجي تفهم الدخة ما تصمى شي زيد عفس عليك الحقيقة مرة صرتو تعيش برا امشي تخبى في باريس وغني كلمتي حرة حرمة تفن مشي تزيد الرجل اغلاد واللي حك راسه اليوم يقول نغني للمسكين معلش كو كان يقول يجي نهار تتبدل الاحوال وقولوا تغنوا جار نهار اما اشكو كان يقول يجي نهار وقولوا باينين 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 اما اشكو كان يقول يجي نهار تتبدل الاحوال وقولوا تغنوا جار نهار اما اشكو كان يقول يجي نهار وقولوا باينين باينين باينين. هاي سيدي هذا بارودي انا ولا تعجبني الاغنيه ترى تراك جيتار. هيا بايرم مش يرجع لك لاش بايرم مش يرجع لك لاش او تو لقيت لك ريبونس هو يلعبها بجيتارة مقلوبة لو جيتار مقلوبة دروبي فري ستايل. تو طلعتها قولوا لي وقتاش يجي نهار ما عادش تدور من بار البار تقنتي مع قولوا لي بقيتش خليني نتكلم قولوا لي وقتاش يجي نهار وتولوا كيفي باينين باينين باينين. سامح هذا سامح لا مش باش نجاوبك تو تجاوبكم بعد. شوف ثم حاجة اللي لازم تفهم الناس اللي كونوا الموسيقى راهي سي ان جو حتى الجو نتاع الكتيبه نتاع الواحد حتى لو كان ساعات يكون احرش وقبيح قبل حتى نرجعوا للعرب الشعراء زعما قبل في الجاهليه كانوا يذموا يمدحوا في بعضهم حتى بتفاديك يقعدوا مع بعضهم. الهجاء يا اخي ثم زوز شعراء اسمهم الجرير والفرزدق قعدوا حياتهم كامله يسبوا في بعضهم الاخر الدنيا لين ماتوا معناها ما عملوش حتى حاجه اخرى كان زوز يسبوا في بعضهم مركزين ما يبدعوا في سبان بعضهم ما عندها معناها الحكايه هاي ما اسمع ما خاطر مازال جديد علينا الشيء قاعدين نتعلموا قاعدين نفهموا اللي كانوا راهو هذيك هي كيف نتاع هذيك انا عبد كيف بالنسبه اون سو كريتيك معناها لوتو ديريزيون نتركوا على بعضنا صحيح. تغنيناش حاجه حليم اخرى عملتها مازالت ما خرجتش ما يعرفوهاش العباد. شغلني لك اغنيه اسمها سوم الورد غلاء. فري ستايل. حلوة سوم الورد غلاء
والبير هذا اها هذا خرجت باللي فيه با مش مشرشي برشا في الميلودية ما نزيدش التكست كيما هو على بابا سم الورد غلا وانا ما زلت رخيص واللي نحبه مشاء شنو الحل يا بليس في داري يشرب وفاء ونبات عزليز عشتي خبز وماء وانت تعمل في الحب عزيز زيد عليهم وجوه اللوح كلامهم عيب يبسموا بطلوع الروح وزيد هكاك لمن يهموا الى الورد غلا الا انا وشوية عباد مشاو سم الورد غلا وانا ما زلت رخيص واللي نحبه مشاء شنو الحل يا دريس في داري يشرب وفاء ومبات عزليز عشتي خبز وماء وانت تعمل في الحب عزيز هاي الاخرى زيد عليهم وجوه اللوح كلامهم عيب يتبسموا بطلوع الروح زيد هكاك لمن يهموا الى الورد غلا الا انا شوية عباد مشاو تاع الفيت صاحبي تاع البيزوات بنينة ياسر بنينة ياسر صفق بالروتار عمل بيزو قبل هاي ما بيت عزليز عجبته الحكاية بس بيت عستاكة دليل اليوم هاي خويا في البلوز كيف على باما السانج لازم تحكي والبلوز كانوا يحكي فازات هكاك تاع واحد مدمر اما اوبتيميست ديما وسي بيان حليم كانوا خاطر يمكن معناها صرت معناها ان سيرتان مومون وحلت في الروتس ريجي الحمد لله خرجت خرجت منه زنقه ما تعديش ما نعملش انا باز كنت انا نذكر اول ما بديت انت راك وبعد راب بديت في قفصه انت قفصه يا سيزون 17 مشيت عديت عامين غادي اما موسيقى اول قبل جلود معناها راب على قبل ليكول تاع البارح داير نحكيو فيها انا وكوكي على ليكول تاع جبل جلود اللي خرجت برشا ديزارتيست معناها من تيغا بلاكنا البازا برشا ديزارتيست اما قفصه اسكو في قفصه بديت موسيقى معناها لعبت موسيقى غاديك مع في قفصه كي رجعت على دو سيزون بحذاهم معناها خاطر خرجت عمري 10 سنين من قفصه عديت 6 سنين في تونس عاودوا بعثوا في قفصه قالوا لي باش نعاقبوا زدت في 6 في قفصه كبيرهم يعاقبوا فيا اخي ليه برجل قفصه لاس فيغاس بتاع تونس عندي قفصه لاس فيغاس في لعبت موسيقى في قفصه لا ما زلت ما عملت حتى كونسير في قفصه بون جيت مشيت معاك مشينا بعضنا عملنا ورك شوب مع الاولاد ساوث سكول والولاد الكل يخدموا في نسلموا عليهم خاطر نمشيو نسلم على ساوث سكول نسلموا على ساوث سكول والكل واللي لبرا واللي داخل واللي على جناب الكل نسلم عليهم برشا خاطر في قفصه افيك بو دو موان يخدموا في خدمه مزيانه برشا الاستوديو نتاعهم استوديو في كاف تاع دار الثقافه عطاهم كاف هما ديجا يتسموا ماتريال في بالي معناها بخلاف معناها الماتريال يخدموا في يسجلوا برشا عباد
صحيح فهمتني. وكثروا الجروبات في قفصة، عملوا لابيل، عملوا لابيل وهذا زاد راه مش كان في قفصة مثلا ما اللي فات فما قاسرين، فما الفا من قاسرين الفا. داير انا نسلموا عليه برشا خاطر رابور مزيان وبليد وقبيح. باش نتعبوا دالي في تنظيف الغنايات بالهمو لازم قبل ما نجيبوه، فهمتني. لازم نتعداو على اللافاج توكي يغني بالما فرق داليك نبعث له غنايه هكا فيها برشا كلام نقول هذا يلزمها ما فرق باش تنظف. يفرق يا مسكين ترسلو يغسل في دواره والله العظيم. ان توكا حليم سما في بليزير كانوا جيت حكينا معناها ما في برشا حاجات برشا مواضيع باش نسكروا هالليلة الزرقاء البداية. وقتاش وقت الناس تستنى وقتاش موزيك باش نقول لدات عندي لو فوندردي 18 في سوسة في 18 21 لو 25 اوت زاد في جربة فيستيفال جديد والاديسيون باش تصير. دونك حتى الاسم ما نعرفش مازالوا مش متفاهمين. انت وباند ولا انا والباند؟ دونك جوست هيك لو جروب مع مش لو جروب ان جروب مع باند مع باند وفوالا. سينون موزيكا الولاد استناو رانا برجولية فوالا كي حنا ربي تو نخدموا. ما ثماش تسجيل تسجيل لا قاعد نخدم وحدي في الدار. دونك نجم نخرج فازات قاعد نكومبوزي نكتب اون اتوندون تجي اوبورتونيتي صحيحه نتاع ستوديو نتاع جروب وعباد موتيفي معايا معناها باش نجم تسجل. يلزمني نلقى لا ميوزيسيانات على الحكايه. ماهيش سهله الحكايه. ان توكا حليم في اي وقت تبعث لنا موزيكا نحن باش نعديوها بالسيف وبالبوني. انا داير قبيله توا عرضنا تكسيف في الوقف وقالنا برجوليه مالا بلاي ليست تاع موزيكا باتونيت نظفوا لنا وذنينا ميساج حتى كان كي سندريلا بعد نص الليل مي هو نعديو موزيكا اخرى نعديو في موزيكا اخرى. فوالا ميرسي ا تو سو اللي جاو معاك. ميرسي ليكيب.